سيد الرئيس، نطلب من جانبكم، انت بي وانت بعد ربي، انت تاخذ لي حق ولدي. شوف جريت ولدي هذه هزت فيها ولدي للجبل، ولدي حملته، ولدي حملته، ولدي حركته، ولدي كلمته، ولدي يابس، ولدي ما يحكش معايا، ولدي ما يكلمنيش، ولدي ما جاوبنيش، ولدي هو بحدايا. هارون. هارون دفنته. هو بحدايا، راهو قاتل ولد عمته، وراهم قافة بالمغادية، راهي دار مقابلة بعضها. أهلي يا علا ولدي، انت يسراه ولدك، نحبو يا نحبهم يقتلوا كيما ولدي، نحبهم يا شقوه، نحبهم يا شقوه، نحب نشوفهم شنو حليب اللي ركبت. هارون وقتاش هو وقتاش اختفى هارون؟ اختفى نهار 11 مس الصباح. والصباح ايه مس الصباح. هارون يلعب فم الباب، هو ويا يوسف، هو يوسف ودخل. قلت له راعيت اخوك باش تقرا، قال ماما راه في دار عمي، هو ديما يلعب مع ولد عمو. قلت له باهي برعيط له، خرج شفت يوسف نعيط له، قلت له خوك وين؟ قال يا ماما عيط على سالفتي. قلت لها عيطي لي هارون، قالت لي ما شفناه، جريت للديار ما لقيتوش، بابا جرى لوش قبله ورجع للحاكم، ونايا قعدت نلوج، ونا اجري ولوج، ما شادش علي حتى خبر، وما شادش علي حتى خبر. حليلي هنا يا انا ولدي، ولدي راه ويقول يا ماما حبي، ولدي يقول يا ماما روحي، ولدي يقول يا ماما حياتي. ليلي يا ولدي، ليلي توانسة وديني حقي، ونايرة راني تونسية، وراني ماشي في إسرائيل، وراهو قاتل ولد عمته، هو ذوابي ونصايحية. هاكم تشوف وراهو كتشوف واحد ما ينجمش يتكلم حتى شيء. هارون اختفى نهار 11 الصباح، يلعب قدام الدار هو وخيو، بعد هزوه هارون راهم ذبحوني، ولد عمته هو اللي ارتكب الجريمة، عمره 22 سنة. مازال التحقيق، الحقيقة مازال التحقيق ومازال دفنوا هارون تويكا. هارون مات بالحجر، ما ماتش المذبوح، مات بالحجر، مضروب بالحجر. أبشع أنواع القتل. 4 سنين حرام، 4 سنين. العين بالعين، الناس كلها العين بالعين والنفس بالنفس. هذا هو. ونا بابا رانا ما نحركوش، وما عنديش بورت وحد واحد، حليلي راني ما نعاركش حتى واحد. احنا في بلاصه اسمها الدشره. ربي يصبرك، ربي يصبرك، ربي يصبرك. هذا نداء للسيد الرئيس، نداء من عند ام محروقه مشويه، نداء للسيد الرئيس. القصاص ثم القصاص، القصاص. الناس كلها تحب على القصاص بشرع الله، القصاص النفس بالنفس باش تتعظ العباد. خسر العباد بالحق. كل مرة نسمعوا بصغير ملايكة ميت مقتول، علاش؟ وبعدك يدخل الحبس يعدي مده ويخرج. هذا هو القصاص ثم القصاص، القصاص بشرع الله. مراة كي من هكا قلت لك ما نبرد كان تشوفي تقتصوا من الانسان اللي قتل. اساسا مشاكل، برشا مشاكل. حي الزهور لهنا، المنطقة هذه اسمها وذراية يوسف فارس من نامس وهربوا من الدار، قالوا ما عادش نسكنوا هنا. عندهم الحق، عندهم الحق. وهربوا من الدار، قالوا ما عادش نقعدوا فيها. حتى يوسف فارس وقالوا ما عادش نقعدوا في الدار، ونايا راني باش نهج، ما عادش نقعد في بلاد قتلوا فيها ولدي. يا الله، يا الله. نداء للناس الكل، نداء للسلطة، نداء للعباد الكل، للناس الكل. هذا أم هارون، نداء للناس الكل، للناس الكل. اللهم المستعان. يا ربي شو صبرها، يا ربي، يا ربي صبرها يا ربي.